Salam alaikum. انا جيت باش ندير لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس نيميرو 2. دونك في هذا ليكزارسيس هذا عندكم هنا درت واحد لا بارتي اللي هي عندها علاقه بالاناليز دو بيلون باش ما تنساوش داكشي اللي درتو في الاناليز دو بيلون. دونك حنا هنا عندنا ان اكستري دو ليكزامان ناسيونال دو 2016. دونك هنا عندكم l'exercice comptable de 2015. Alors, document numéro 1, données d'exploitation, données de l'exploitation de l'exercice 2015. En petit 1, extrait du tableau des amortissements. Et là, je peux chauffer les dotations aux amortissements. Il y a deux les dotations d'exploitation aux amortissements de l'exercice de 2015. Qui fait un montant de 270 milliards. En petit 2, comme un extrait du tableau des provisions. Le tableau des provisions كيكون يعني اون باز دو دوني يعني زوينه باش انك تخدم عليها شنو لا كاباسيتي دوتو فينونسمون. هو يعني كينفع بزاف لو طابلو دي بروفيزيون باش ناخدو منو لي دوني على حساب لا كاباسيتي دوتو فينونسمون. الوغ نمشيو نشوفو لو طرافاي افير شنو فيه. دونك في هاد ليكزارسيس هذا عندكم خديت منو غير هاد لا كاستيون هادي نتاع هاد لو طابلو دو كاباسيتي دوتوفينونسمون. هادشي اللي كاين في هاد ليكزارسيس يعني concernant les données de l'exploitation. من بعد dans document numéro 2 عندكم les données financières يعني غادي نديرو هنا l'analyse du bilan. عندكم seulement un extrait du tableau des redressements et des reclassements. دونك نبداو هنا في لا بروميير كيستيون. من واخا ما درتش لو طرافاي افير ولكن راه باين عندكم غير يعني remplir les annexes, remplir l'extrait ou le tableau de la capacité d'autofinancement, mais l'extrait du tableau des redressements et des reclassements. La première question, sur la capacité d'autofinancement, vous avez le résultat net de l'exercice. Alors, c'est une donnée. Nous les dotations d'exploitation. Les dotations d'exploitation, donc, dotation d'exploitation aux amortissements, اللي هي شحال 270,000. ولكن ما خصناش ننساو حتى لو طابلو دي بروفيزيون كيكونوا فيه لي دوتاسيون ديكسبلواتاسيون او بروفيزيون اللي هما هادو دوتاسيون ديكسبلواتاسيون هادو كاملين او بروفيزيون. عندنا 40,000 بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف ايموبيليزي 40,000، وعندنا 38,000 نتاع لي دوتاسيون ديكسبلواتاسيون على لاكتيف سيركولون. عندنا 3500 دو دوتاسيون ديكسبلواتاسيون aux autres provisions pour risque et charge. اذا حنا هنا بغينا نعمرو لو طابلو دو لا كاباسيتي دوتوفينونسمون. ما غاديش خصنا نشوفو كاع في لو با ديال هاد لو طابلو هذا. بالنسبه لهاد لو طابلو دي بروفيزيون الا كان عندنا بحال هكذا طابلو دو بروفيزيون باش نعمرو لا كاباسيتي دوتوفينونسمون، ما نشوفوش كاع هنا في لو با ديال هاد لو طابلو لتحت ديالو. يعني فين عندنا هنا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركولون، هادشي اللي كاين لتحت كامل ما خصناش نشوفو فيه. غادي نشوفو غير هنا الفوق. كنقول غير بور لا كاباسيتي دوتوفينونسمون حيت شنو كناخدو غير لي دوتاسيون و لي ريبريز يعني سور لي زيليمون دورابل. بالنسبه لي زيليمون دورابل ها لاكتيف ايموبيليزي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف ايموبيليزي، وعندنا لي بروفيزيون دورابل بور ريسك اي شارج اللي هي لا روبريك 15. اذا شنو غادي ناخدو دابا؟ غادي ناخدو في لي دوتاسيون ديكسبلواتاسيون غادي ناخدو لي دوتاسيون اوز امورتيسمون 270,000، وفين عندنا عاوتاني دوتاسيون ديكسبلواتاسيون عندنا هاد 40,000 على لاكتيف ايموبيليزي. دونك بجوج بهم خصنا ناخدوهم في لي دوتاسيون ديكسبلواتاسيون 270,000 زائد 40,000 هي 310,000. دونك 310,000 دابا واش كتزاد ولا غتنقص؟ دوتاسيون سي اون شارج يعني في لا لوجيك عندنا لي برودوي كنديرو ليهم بلوس لي شارج كنديرو ليهم موان، ولكن هنا في لا كاباسيتي دوتو فينونسمون لا سي لانفيرس. دونك هنايا غادي نزيدو لي شارج وغنقصو لي برودوي. شحال قلنا؟ 310,000 بلوس 310,000. نمشيو نشوفو لي دوتاسيون فينونسيير مانتونون. لي دوتاسيون فينونسيير دونك هنا ما عندناش دوطخ انفورماسيون، هادي صافي سالينا معاها. غنبقاو دابا غير مع لو طابلو دي بروفيزيون. فين هما لي دوتاسيون فينونسيير؟ هما هادو
لي دوطاسيون فينونسيير، ولكن قلت لكم ما نشوفوش هنا لتحت كاع، نشوفو غير هادو اللي عندنا الفوق. دوطاسيون فينونسيير غير على لاكتيف ايموبيليزي. فين امتى كنديرو لي دوطاسيون فينونسيير في لاكتيف ايموبيليزي؟ راهم على لي تيتر دو بارتيسيباسيون، هاد 3000 هادي. داكوغ، دونك غادي ناخدو لي 3000 حتى هي غادي نزيدوها بلوس 3000. دوطاسيون نون كورونت، هنا عندنا دوطاسيون نون كورونت، عندنا وحده 8000. علاش؟ على لي بروفيزيون دورابل و ريسك شارج. 8000 غادي ناخدوها بلوس 8000. مزيان. نشوفو دابا لي روبريز اللي غادي نقصوهم. لي روبريز غادي نبداو بلي روبريز ديكسبلوطاسيون 23000. اما هادو اللي كاينين هنا لتحت على لاكتيف سيركولون ولا لي بروفيزيون مومونطاني ما غاديش ناخدوهم، غناخدو غير هاد 23000. دونك غادي ناخدو دابا بالموان موان 23000. روبريز فينونسيير عندنا شحال؟ 2600، حتى هي غادي نقصوها ناقص 2600. روبريز نون كورونت ما عندناش، لي روبريز نون كورونت ما كاينينش. دونك هنا نديرو زيرو ولا تيري. صايي، دونك غادي ندوزو دابا لو كالكول دو لا كاباسيتي دوطو فينونسمون. ناخد لا كالكولاتريس. دونك عندنا 254600، هذا سي لو ريزولتا نيت دو ليكزيرسيس، زائد 310000 زائد 3000 زائد 8000، يعني زائد 11000 ناقص 23000 ولا 25600. نزيد نقص برودوي دو سيسيون، هو برودوي دي سيسيون ديموبيليزاسيون، حتى هو سيت ان برودوي ا إليميني، ناقص 480000. وغادي نزيدو لا في ان ا اللي هي 530000. ستمية ألف هي لا كاباسيتي دوطو فينونسمون. فوالا، دونك هادي هي لا كاباسيتي دوطو فينونسمون 600000. نمشيو نشوفو دابا